يا ندى. يا محمد. يا ندى. يا ندى بقى يا ندى. تعالى. عامله ايه؟ السلام عليكم. عليكم السلام. عامله لنا اكل ايه احسن؟ ده انا خلصت. راجع من الشغل جعان قوي. خلاص بعمل طبق السلطه والله خلصت. والله؟ نحط شويه ملح ونغرف. حط ملح؟ اه ملح. اوكي. شوفي بقى حركه الشيف براك دي بقى. بس مش هعمل اكل تاني كده، احنا هناكل من بره. بره ايه وليه وفين؟ ما انا ما كنتش اعرف ان هي مفتوحه. مفتوحه ولا مقفوله يا محمد انا ماليش دعوه، انا هنزل دلوقتي على افندينا لانه عامل مهرجان اسمه مهرجان الصواني. طيب ماشي خليها بكره عشان لو عروض تبقى خلصت. هو انا ما قلتلكش ان العرض ده لمده 10 ايام وعاملين عروض حلوه قوي ومش هتدفع كتير عشان عارفه انك بخيل؟ ندى انا سمعتك بتقولي حاجه. لا ما قلتش حاجه، بقول انك كريم. بحسب. طب يلا خش غير هدومك بسرعه عشان نروح، عشان انا جعان ومش قادر. حاضر. هدخل الحمام وجاي على طول. ندى اوعى تطلبي حاجه الا لما اجي. حاضر. مساء الخير يا فندم. مساء الخير. حابه نطلب ايه؟ نزل لي كل الصواني العروض اللي عندك بس قبل ما يجي. حالا يا فندم. شكرا. استنى انت بتحط ايه هنا؟ مش هنا. حضرتك المدام اللي طلبت. انا اصلا مش متجوز. ده انا يا محمد. انت تسكتي خالص. انت فاكر ان ده غالي؟ لا اغسل المواعين معاهم بس. استنى، انت عارف ده ايه؟ 2 كابوريا وعندك ستيك جمبري وستيك فليه و100 جرام جندوفلي وشوربه سي فود وسط ورز وسلطه وعيش وب 225 جنيه بس. ليه يا شيخ؟ عارفه لو ما قمتيش معايا دلوقتي انا هعمل فيكي ايه؟ استنى بس، انت عارف دي ايه؟ سمكتين بولتي و2 ستيك فليه و2 شوربه سي فود وسط و2 رز و2 سلطه وعيش ب 312 بس. صبر الوحش على الجحش. على ايه يا محمد؟ مش على حاجه، ابوس ايدك يلا نمشي وكفايه كده. اسكت، دي سمكه بوري و3 حبات جمبري وشوربه سي فود وسلطه ورز وعيش. عارف كل ده بكام يا محمد؟ ب 239 جنيه بس. هو ايه بس اللي انت فرحانه بيها دي؟ وحد قال لك اني ورثت؟ خلاص والله دي اخر حاجه. شوف العظمه دي بقى صينيه الوحوش او صينيه العيله، فيها 4 سمكات بولتي وسمكتين بوري وربع جمبري باتو فلاي و150 جرام جندوفلي و4 رز و4 سلطه وعيش. عارف كل ده بكام يا محمد؟ ب 609. وطبعا هتقولي لي بس. في ايه يا محمد؟ انت عايز فاتن بنت خالتي تاكل في افندينا وانا لا؟ فاتن والله وجوزها البخيل ده دفع بقى. امال واتصورت ونزلت الصور وبتغيظني بيها. بس كده؟ طب كنت قولي من الاول. معلش هل ينفع ناخد جنبه صوره ونرجعه تاني؟ للاسف مش هينفع. هي صوره واحده بس. للاسف. صورة ايه يا محمد؟ انا هاكل. استني طب هقول لك يا ندى، هي العروض بصراحه سعرها ما يتفوتش. يلا ناكل.